عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اسمحوا لي تعطلت عليكم عاوتاني بزاف. المهم غير مع الظروف وصافي. بالنسبه نحاول ندير لكم عشان اليوم واحد الفيديو نشرح فيه واحد شويه كوك. المهم نكملوا. بالنسبه لي زانومالي مانيتيك ما نضيع فيهم الوقت حيت كاينين في تيدي حتى نخدم معكم تيدي ونشرحهم، يعني ما كاينلاش نشرح زعما ما كاينلاش نضيع فيهم الوقت دابا ونشرحهم لكم حيت كاينين في تيدي. المهم لي زانومالي مانيتيك غنهضروا على شي حاجه لي زانومالي، يعني شي حاجه انومالي، شي حاجه اللي هي انورمال، يعني شي حاجه اللي ماشي عاديه كطرى لينا. دونك داكشي علاش تسمات لي زانومالي مانيتيك. وكاينين لي زانومالي مانيتيك بوزيتيف ولي زانومالي نيجاتيف. من بعد قلت لكم نقدر نعرفوهم في تيدي ان شاء الله. غنمشي ديريكتومون لي فرونتير كونفيرجون، يعني درنا ديفيرجون دابا غنديرو الكونفيرجون. كما قلت لكم الكونفيرجون هو واحد السيكونس ديال الديفيرجون. كونسيكونس زعما ديال الديفيرجون، يعني ملي كيكون عندنا واحد الديفيرجون في واحد الجهه كيتباعدوا لنا دي بلاك في واحد الجهه، كاين واحد الجهه اخرى غادي يتقربوا فيها دي بلاك. هذا هو زعما كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل. كما كتشوفوا هنايا هما دي بلاك. هاد البلاك هادي مع هادي راه كيتقاربوا، يعني كيتقاربوا غيتقاربوا حتى يتلاصقوا مع بعضياتهم وغيوقع ثاني تما سبديكسيون. المهم لوديكسيون كاين بزاف د الحوايج. الناس اللي جيو هما اللي الحمل غيكملوا في الجهه هما اللي غيعرفوا داكشي. إلا ou deux plaques, là où deux plaques s'approchent, ils s'affrontent, conséquence de la divergence. Cet enfouissement se produit le long des continents du arc insulaire, la plaque océanique venant s'enfoncer sur la plaque continentale. Les grandes profondeurs se trouvent en périphérique et des océans. المهم قالوا لنا هنا البلاصه فين كيتقاربوا لينا جوج ديال لي بلاك او يشتبكوا مع بعضهم، يعني كيتلاصقوا مع بعضياتهم، هو واحد النتيجه ديال واحد الديفيرجون، يعني ديال واحد التباعد في واحد البلاصه اخرى. مثلا قالك هذا الانغراس هذا كينتج عليه واحد لو لونغ دي كونتين، يعني القارات ودي زاخ ولا دي زاخ انسيلر. لي زاخ انسيلر هي اقواس جزيره. لا بلاك اوسيانيك فونون سونفونس سو لا بلاك كونتينو، يعني الصفيحه المحيطيه كتنغرز لينا تحت الصفيحه القاريه. لي غروند بروفوندور سو تروف دون لي بيريفيريك دي اوسيان، يعني الاعماق الكبيره راه كاينه لينا في لي بيريفيريك ديال لوزيسيون ديال المحيطات. Les frontières convergentes, il existe deux types de frontières aux limites convergentes selon la nature des plaques lithosphériques qui entrent en jeu. قال لي كاين عندنا جوج ديال الانواع ديال الفرونتير او الليميت ديال الكونفرجون ديال التقارب حسب الطبيعه ديال البلاك ليثوسفيريك. كاين عندنا كونفيرجون اوسيان كونتينونتال، يعني يا اما كيكون عندنا التقارب ما بين واحد المحيط مع واحد القاره، يعني بلاك اوسيانيك كي بلونج سو لا بلاك كونتينونتال، يعني كتكون عندنا واحد البلاك اوسيانيك كتبلونج علينا تحت لا بلاك كونتينونتال. والتيب الثاني هو الكونفيرجون اوسيان plaque océanique qui plonge sur une autre plaque océanique، يعني كيكون عندنا واحد المحيط مع واحد المحيط اخر كيوقع لهم التقارب، واحد كان غارس تحت واحد المحيط واحد اخر. collision continentale, affrontement entre deux plaques lithosphériques et disparaît l'espace océanique et disparition de l'espace océanique. يعني الكوليزيون عاوتاني يعني بحال قلتي التماس ولا تجمع ديال جوج ديال لي بلاك entre deux plaques océaniques. Les frontières convergent océan continent, c'est le résultat de la convergence entre une plaque océanique et une plaque continentale. يعني قال لك التقارب ما بين واحد المحيط مع واحد القاره هو النتيجه ديال التقارب ما بين واحد المحيط مع واحد صفيحه قاريه واحده اخرى. Dans ce type de collision, la plaque océanique plus dense s'enfonce sur la plaque continentale. يعني قال لك في هذا النوع هذا ديال الكوليزيون، يعني كيكون عندك لا بلاك اوسيانيك اللي هي بلي دونس اللي كثيفه بزاف كتنغرز لينا تحت لا بلاك كونتينونتال. Le magma résulte monte vers la surface
فورمون ان ارك فولكانيك كونتينونتال. يعني قال لك الماغما اللي كينتج لنا كيطلع لنا لا سيرفاس وكيعطينا واحد لارك فولكانيك، ارك فولكانيك كونتينونتال. هاد الوثيقه هذه عقلوا عليها، حفظوها، ولا اللي عجبكم ديروها عليها. المهم حيت كتحط هذه في ليكزام، حطها لينا نيت حنا داك العام. المهم عقلوا على هاد السميات هادو اللي كاينين، ارك فولكانيك، دي زارك فولكانيك اللي هما هادو لي زارك فولكانيك. مهم هنا كينتج لنا ملي كتكون عندنا واحد هي صفيحه محيطيه، واحد ليتوسفير اوسيانيك مع ليتوسفير كونتينونتال. هما هاد الاسهم كيبينوا ليك بلي راه كاين واحد التقارب ما بيناتهم. هاد القاره محيطيه مع واحد زعما القاره مع واحد المحيط كيتقاربوا مع بعضياتهم، الماغما كتطلع كينتج عندنا واحد لاق فولكانيك. نمشي كاين لي فولكانيزم situé sur la marge de la plaque continentale, formant un arc continental. Exemple, la chaîne des cascades range dans l'ouest du continent nord-amérique. قال لك دوك البركان داك البركان اللي كيوكل لينا في لا مارج ديال لا بلاك الصفيحه القاريه كيشكل لينا واحد لاغ كونتينونتال، واحد القوس قاري. ليكزامبل ديال شين دي كاسكاد، يعني سلاسل ديال لي كاسكاد هما الشلالات. عطانا ديال نور ديال لامريك ليكزامبل كوم اكزامبل. نكملوا شنو هذا. المهم نمشيو للفرونتيير كونفيرجون ديال اوسيون يعني ملي كيكون عندنا تقارب ما بين واحد الاوسيون مع اوسيون واحد اخر. Si le résultat de la convergence entre deux plaques océaniques، يعني قال لك هو النتيجه ديال واحد التقارب ما بين جوج ديال لي بلاك ديال صفيحات محيطيه، يعني بجوج صفيحه محيطيه مع واحد صفيحه واحده اخرى محيطيه كيتقاربوا مع بعضياتهم. le résultat de la convergence entre deux plaques océaniques dans ce cas dans ce genre de collision, une de plaque la plus dense, généralement la plus vieille, s'enfonce sur l'autre pour former une zone de subduction. المهم قال لك من هذا النوع ديال الكوليزيون ما بين جوج ديال لي بلاك، يعني قال لك الصفيحه لا بلاك اللي كتكون بلي دونس جينيرالمون لا بلي يعني، حيت دابا كنقولوا قلنا باللي ملي كيكون عندنا مثلا قاره مع محيط، المحيط يعني كتكون بلي دونس يعني كتنغرس تحت الكونتينون. ولكن هنا حيت عندنا جوج ديال المحيطات كيفاش غنعرفوا باللي الا وحده الا محيط فيهم الا صفيحه فيهم اللي بلي دونس. قالوا لنا هنايا بلي لا بلي دونس جينيرالمون هي لا بلي في، يعني القديمه، يعني الصفيحه القديمه المحيطيه القديمه، المحيط اللي قديم هو اللي غيكون بلي دونس. وكاين غارز لينا تحت الاخر تحت الاخرى اللي ماشي بلي دونس فورمي ان زون دو سبديكسيون، يعني كيكون عندك واحد المنطقه ديال السبديكسيون كما قلت لكم في الاول. فاش كيكون عندنا التقارب راه كيكون عندنا زون ديال السبديكسيون. يعني شنو هي السبديكسيون؟ هي فاش واحد الصفيحه كتهبط تحت من واحد الصفيحه واحده اخرى. كونفيرجون هي هادي في الحاله ديال الكونفيرجون اوسيون كان عندنا ليتوسفير اوسيانيك مع ليتوسفير اوسيانيك واحده اخرى تقاربوا مع بعضياتهم، حتى هما نيت غادي ينتج عندنا يعني الغومونتي ديال الماغما وغيتشكل لك واحد ارك فولكانيك هما صافي. هنايا كاين هذا هو السبديكسيون، يعني الانغراس ديال هو السامن كيبين لك بلي هذيك الصفيحه كتحرك تحت من الصفيحه الاخرى. المهم هذا كان هنايا. شي واحد ثاني نكملو. Convergent océan. Dans le cas où il y a convergence entre deux plaques océaniques, il y aura formation d'un chaîne de volcans qui s'élève au-dessus de la surface des océans pour constituer un arc insulaire. Exemple, toute la portion de la ceinture du feu qui se situe dans le Pacifique Ouest et de le Pacifique Nord. قال لك في هذه الحاله ديال الكونفيرجون ما بين جوج ديال الصفيحات المحيطيه كان عندنا الفورماسيون ديال يعني التشكل ديال واحد شينون دو فولكان، يعني كيكون عندنا واحد السلاسل، يعني مجموعه ديال لي فولكان اللي كيرتفعوا لينا في لا سيرفاس
ديال المحيط باش يتكون لنا واحد ارك انسولار. يعني ارك انسولار بحال كما قلت لكم ديك الساعات اقواس ديال الجزيره. ou exemple de la portion de la ceinture du feu. La ceinture du feu هي شاروا ليها هنايا هي هادي بالسهم الأحمر qui se situait dans le Pacifique Ouest et dans le Pacifique Nord. هذايا لا سانتور دو فو كلها هادي بالأحمر اللي ملونة بالأحمر. نكملو. Exemple de collision continentale. Ce dur de l'Inde et au continent asiatique, il a peine 55 millions d'années avec la formation des Himalayas. يعني قالك الالتصاق ولا السدور يعني بحال قلتي شي حاجه مسوديه ملاصقه يعني تقاربوا بزاف بحال هكايا بحال الهند او كونتينون اسياتيك يعني القاره الاسيويه فهادي 55 مليون داني افيك لا فورماسيون يعني تشكيلنا الهيمالايا يعني جبال الهيمالايا. شكون اللي ما كيعرفوهمش على قمه فيها هي يعني جبل ايفرست. المهم نكملوا. هادو غير يمكن لكم ترجعوا نتوما تشوفوا تشوفوا هاد زعما هادو باش حيت يقدر يحط لكم شي وحده في ليكزام يعطيكم مثلا شي وثيقه بحال هكايا ويقول لك عمرها ليا يعني يعطيك دي الشيفر بحال هكا يقول لك شنو سميت هذا وشنو سميت هذا. المهم راجعوهم مزيان. باقي نيت في لي فرونتير دو كونفيرجون في لوبديكسيون حيت كما قلت لكم كاين سوبديكسيون كاين لوبديكسيون. Se produit lorsque dans une subduction intra-océanique de la partie de la plaque à croûte océanique a disparu dans la subduction. L'ancienne arc insulaire, la croûte océanique est une partie du manteau lithosphérique viennent chevaucher la croûte continentale à l'ex-plaque plongeant. Ce matériel océanique souvent plus ou moins déformé lors de l'obduction prend alors le nom d'ophiolite. Les plus belles ophiolites du monde sont les ophiolites de bain. المهم عندنا في لوبديكسيون يعني كينتج لينا حيت ملي كيكون عندنا واحد في لوبديكسيون يعني في السوبديكسيون انترا اوسيانيك يعني ما بين جوج ديال لي زوسيون de la partie du plaque océanique de plaque à croûte océanique يعني قال لك الجزء ديال لا بلاك à croûte océanique ما بحالي راه مريضه شويه ما كنقدرش كاع كيبغيش كاع يخرج ليا الكلام. المهم à plaque à croûte océanique il disparaît dans la subduction يعني واحد الجزء ديال لا بلاك اوسيانيك كيمشي لينا ولا كيختفى لينا في لا سبدكسيون. المهم غادي نكمل معكم الفيديو في فيديو اخر حيت دابا معطل ومريضه شويه ما نقدرش ندوي. المهم تنكمل لكم في فيديو اخر ان شاء الله.